سيداتي وسادتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساءكم بكل خير. مصر غنية وليست فقيرة. مصر لديها كنوز لم نكتشفها حتى الآن. مصر لديها ثروة عقارية جبارة تقدر بعشرات وربما مئات المليارات على مستوى مصر، على مستوى القطر المصري كله. في راجل من أمريكا اللاتينية اسمه هيرنارد دو سوتو، عمل كتاب بيتكلم فيه عن سر رأس المال، وقعد يتكلم على الشعوب اللي عندها ثروات عقارية وهي مش عارفة قيمتها ولا تستطيع استغلالها، وإن بلاد تبدو فقيرة إنما عندها عمارات ومباني وقصور وفيلات ومدن كاملة مدهشة جدا تساوي مليارات وعشرات ومئات المليارات. لا أبالغ، لأن الأثر والتراث بمعنى أدق والعمارة المتميزة لا تقدر بمال. يعني القضية أكبر لما نقول مثلا البارونيمبان، قصر البارونيمبان ده هو في حد ذاته تحفة فنية لا يقدر بمال، يعني طبعا ممكن نسعره بعدة ملايين وكذا، إنما هو قيمته الثقافية لا تقدر بمال. الحسرة بتجيلنا لما نمشي في مصر في وسط البلد أو في بعض الأحياء أو حتى في المحافظات. روح أسيوط تلاقي قصور جميلة قديمة مهملة وفي حالة يرثى لها. نقدر نعمل إيه؟ لا، نعمل كتير. عندنا جهاز اسمه جهاز التنسيق الحضاري، دوره الحفاظ على هذه الثروة المعمارية الحضارية. وإذا كانت العبارة الصح، المستشرقين والأجانب لما بيجوا مصر يقول لك لسه سامع قريب حد بيقول أنا عشقت الإسلام. الأمير تشارلز ولي العهد في بريطانيا بيقول إنه سبب اقتناعه أو اهتمامه بالإسلام وحماسه واكتشافه لروعة الإسلام هو العمارة الإسلامية. يعني الحضارة في العمارة، مش السفارة في العمارة، لا، الحضارة في العمارة، في العمارة بشكل عام، مش العمارة لا، العمارة بمعنى العمران والمعمار والشخصية المعمارية لمصر. المهندس محمد أبو سعدة رئيس جهاز التنسيق الحضاري، أهلا وسهلا. أهلا بحضرتك يا أستاذ جمال. مبروك جايزة اتحاد الأثريين العرب للجهاز، ودي طبعا شهادة جيدة. والإنجازات اللي حصلت في وسط البلد، احنا شايفين وسط البلد نور. فزي ما بنقعد نقول والله الحكومة بتعمل ايه ومش عاجبنا حاجات كتير، الحاجة اللي عجبانا لازم نقول برافو، دي حاجة هايلة يعني. يعني طبعا تجربة وسط البلد دي تجربة جماعية مش فردية للجهاز، ولكن محافظة القاهرة يعني خدت المبادرة. الجهاز قام بدوره كجهة المنوط بها الأسس والمعايير والرؤى في الفراغ العام، ورجال الأعمال واتحاد البنوك وشركة مصر لإدارة الأصول العقارية وشركات التأمين. أعتقد إن هم كانوا من الناس الفاعلين إن احنا قدرنا نرجع شكل وسط البلد بالشكل اللي احنا نتمنى يكون عليه. ايه الخطة بقى؟ احكي لنا حضرتك، يعني وسط البلد دي ليه غنية وليه بنحس ان هو يقول لك القاهرة الخديوية؟ طبعا خديوي اسماعيل. طبعا هو اللي خططها علي مبارك ولا مين؟ خديوي اسماعيل هو اللي فكر في ان هو ينقل باريس والعمارة الباريسية لمنطقة وسط البلد. واعتقد ان هو كان يعني سباق في ان النهارده تلاقي منطقه وسط البلد دي حوالي 700 فدان، فيها اكتر من 300 مبنى مسجل ذو طبيعه معماريه متميزه. فانا بعتبر 300 مبنى مسجل ذو طبيعه معماريه متميزه. وبالتالي دي ثروه قوميه. طبعا ان انا النهارده بلاقي مجموعه من المباني شارك فيها العديد من المعماريين، اكتر من 20 معماري على مستوى العالم من كبار المعماريين كانوا جم وحطوا بصماتهم وحطوا طرز معماريه. يمكن في مجموعه من الكتب المشاهير يعني انا شايف ان في كتاب يمكن اصدرته الدكتوره سهير حواس، كان من الكتب الرائعه اللي رصدت وحللت منطقه
وسط البلد، وبالذات القاهرة الخديوية أو القاهرة الإسماعيلية. ودي كانت من التحليلات الرائعة، الطرز المعمارية الهائلة، إعادة تخطيط الميادين والشوارع والبورتيك والممرات اللي موجودة من أول شارع محمد علي وكلود بيك ومنطقة وسط البلد. شكل المدينة نفسه اتكون من خلال التجارب اللي اتعملت من معماريين إيطاليين وفرنسيين ومصريين. في معماريين من كبار المعماريين المصريين كان لهم دور في عمارة وسط البلد. درسوا فرنسا برضه. في درسوا فرنسا وفي ايطاليا. وفي ايطاليا. يعني تجربة وسط البلد من التجارب اللي انا شايف ان هي يعني هي دي ثقة للمدينة. طيب انا هرجع بس ورا شوية، ان وسط البلد روعتها كمان في التخطيط. يعني قبل العمران التخطيط بتاع الشوارع في ميادين وفي تفرعات لشوارع رئيسية ثم ميادين اخرى. يعني لو جينا من التحرير ومشينا في طلعت حرب مصطفى كامل بنوصل لميدان طلعت حرب الاول، وبعدين نمشي لغايه مصطفى كامل الاوبرا، وبعدين ميدان الاوبرا وابراهيم باشا التمثال الشهير. وشمال بقى في طبعا شارع عبد الخالق ثروت بالتقاطع. يعني الهندسه بتاعت العمران دي مش موجوده عندنا النهارده، بقت البيوت عامله زي علب السردين لازقه في بعضها. للأسف طبعا دي تجربة تعتبر تجربة فريدة، عشان كده احنا بنقول لا، التجربة الفريدة دي مهم جدا ان احنا نحافظ عليها ونصونها. والنهاردة لما تم تطوير وسط البلد احنا وصلنا لحوالي اكتر من 80 عمارة في وسط البلد تم تطويرهم في الفترة اللي فاتت. شايف ان هي نقلت شكل وسط البلد، نقلت الناس بقت حاسة. حتى لما عملنا بعض المسارات وحولناها لمسارات مشاة زي منطقة الشواربي والمنطقة الخاصة انتوا قفلتوا حاجة قريب في ميدان عرابي. في عرابي اتقفل الجزء الألفي، في الألفي بقى مشاة. والجزء الثاني في الشواربي شارع البورصة بقى مشاة. كل المحاور دي لما تحولت ايه الفكرة من اغلاق الشوارع دي وانها تبقى للمشاة وللمحلات والكافيهات طبعا ده بيدي فرصة انك انت تستمتع بالحركة اكتر. احنا نتمنى ان احنا نوصل في وقت من الاوقات ان تبقى منطقة وسط البلد دي ما فيهاش حركة عربيات، او حركة العربيات تبقى محدودة جدا في المحاور الرئيسية يعني. لكن وده بيدرس ازاي يتحقق. لكن انا شايف ان طبعا بدايه من ان الجراج اللي اتعمل في ميدان التحرير ده كان له دور كبير في انه يمنع الباركينج في وسط البلد، وبالتالي وسط البلد شكلها اتغير، بقى ما فيش عربيات بتركن في وسط البلد. حجم العربيات اللي بتدخل جوه منطقه وسط البلد قل بكتير. بدانا نستمتع في الحركه في وسط البلد. فاضل ان احنا بقى كمان نشاط وسط البلد وشكل السياحه، وان دي تبقى منطقه فعلا القيمه الاقتصاديه والسياحيه فيها ترتفع. انا شايف ان هو دي المرحله اللي احنا دلوقتي بنشتغل عليها من الجهاز، ان ازاي نخلي المنطقه دي لها مردود سياحي ومردود اقتصادي فعلا. لان كل عواصم العالم منطقه الداون تاون هي المنطقه التجاريه وقلب طبعا قلب البلد، قلب البلد. ما احنا بنقول وسط البلد هنا. بالظبط. ان شخصيه البلد طبعا شخصيه البلد، وهي دي اللي فيها ان ممكن السياحه الحقيقيه تبقى في وسط البلد. السياحه التجاريه والتسويقيه الشوبينج بالظبط. فانا شايف ان هي دي اللي احنا بنعمل عليه دلوقتي، لان ده هيغير شكل وسط البلد بشكل افضل. وزي ما حضرتك قلت احنا يعني حظنا ان مصر فيها هذه الثروه، ان العمران اللي فيها، ان لما بنشوف المباني اللي فيها دي، اذا كانت القاهره الخديويه او القاهره التاريخيه من اول شارع المعز والمنطقه اللي في القاهره التاريخيه دي، مناطق الجماليه ومنطقه شارع المعز دي مناطق نادر انك تلاقيها. وده اللي خلى ان منطقه زي شارع المعز ومنطقه القاهره التاريخيه تسجل على قوائم التراث العالمي، وان تبقى منظمه اليونسكو تجد ان هذه المنطقه فيها مفردات معماريه يتعين انها تسجل على التراث العالمي. طيب بس في المقابل نتكلم بقى بصراحه، والبرنامج اسمه كده وحضرتك تتحملنا شويه، ان كويس قوي ان احنا عملنا التطويرات دي انما في نفس الوقت احنا سيبنا الدنيا تخرب تاني. ان رجعت ريما لعادتها القديمه، بنلاقي اليوفط القديمه ظهرت تاني في الشوارع بالقبح. ما بقول لك في حاجه اسمها القبح البصري، والثقافه البصريه دي مهمه قوي. فالاضاءه واللمبات النيون طب ما هو ايه بقى؟ فين في فساد؟ في تواطؤ؟ ايه السبب انه لما بنصرف كل هذه الاموال لاعاده
تجميل وتزيين واكتشاف القاهرة تتدهول تاني؟ يعني ازاي نضمن ان ده ما بيحصلش، ومين المسؤول؟ يعني هي منظومة. لما الدولة بتقدم مبادرة وبترفع منطقة وتعلى بيها للمستوى اللي يجب تكون عليه، في بقى أطراف كتيرة في المنظومة دي، من ضمنهم الفرد اللي موجود في المكان ده، الناس اللي بتستخدم الأماكن دي، المنفذين لتطبيق المخالفات ولإزالة أي تعديات موجودة. هي منظومة متكاملة، لكن أنا شايف إن المشكلة مشكلة وعي، إن الناس فعلا، إن لما بنروح أي دولة في العالم بتلاقيها جميلة، البلكونات بتاعتهم جميلة، المحطوط فيها ورد وزرع، مش الدولة اللي بتحط الورد في البلكونة. طيب سلوك الناس كده، سلوك العام، الناس حبت وشعرت بالجمال. احنا عندنا دلوقتي ما بننزعجش من القبح بشكل عام، فاحنا في احتياج ان احنا يحصل لنا يعني تغيير في يعني الوعي في الشارع. في إن كل وزارة تأدي دورها، يعني ما وزارة البيئة برضو عليها دور، ان مسألة النظافة والصناديق القمامة والأكوام اللي موجودة في الشوارع دي برضو تختفي. ما انا بقول هي منظومة. الدولة يعني احنا لما تم تطوير وسط البلد من خلال المحافظة كان في سلات مهملات قدام كل محل. يمكن الناس في الاول ما كانتش ملتزمة بالموضوع السلات المهملات، كانوا بس انت بتوفر لهم الوسيلة اللي يقدروا ان هم يبقوا مشاركين. بعد شوية بيتعودوا وبيحس ان دي اضافة مهمة. انا اتمنى بس ان الوعي برضو جزء كبير، ان المشاركة جزء كبير. طبعا يعني المهندس محمد ابو سعدة بيرمي دايما على الاعلام، يقول لك الوعي الوعي. فطبعا لا انا متهيألي يعني الاعلام دوره كبير، يعني لا اخفى على حضرتك يا جمال بيه، الاعلام دوره كبير معانا. يعني ان حضرتك يعني النهارده اللي حصل في وسط البلد انه يغطى اعلاميا ويتشاف. يا ريت نشوف صور، لو عندنا صور لوسط البلد او للتجديدات، لان ده بيدي انطباع ان في حاجه بتحصل. النهارده لما الواحد بيمشي في الشارع في وسط البلد بيبقى فخور ان دي بلده، ان دي منطقته، ان ده المكان اللي هو يعني بيتجول فيه، بيبقى سعيد، نشاطه بيختلف، غير لما بيمشي في مكان قبيح ومش نظيف. فده بيبقى عكس حتى على انتاجه في المجتمع. طيب امتى بنقول على البناية دي ان دي اثرية، او نقول عليها ان دي تراثية مسجلة تراث؟ ايه الفرق بينهم؟ المباني الأثرية هي المباني أول عنصر فيها بيكون أنه مر عليه 100 سنة، ده من حيث المدة الزمنية، زائد أن المباني الأثرية بتتبع وزارة الآثار، وبيبقى لها مجموعة من الحمايات مختلفة عن المبنى التراثي. المبنى التراثي له مكونات، وهي أنه أول عنصر فيه يكون له مفردات معمارية بيمثل حقبة زمنية أو مدرسة معمارية معينة، أو أنه في مفردات معمارية متميزة بتمثل طرز من الطرز المعمارية المعروفة، أو أنه بيكون أحد الشخصيات المؤثرة في الدولة إذا كانت اجتماعيا أو ثقافيا أو سياسيا قطنت في هذا البيت، أو أنه بيكون مزار سياحي يتعين الحفاظ عليه والارتقاء به. معانا عميد الأثريين العرب دكتور محمد الكحلاوي. مساء الخير يا دكتور محمد. جمال بيه، مساء النور يا حبيبي، اهلا وسهلا بسيادتك يا فندم، اهلا وسهلا وبضيفك العزيز الغالي. يا ما هو حضرتك يعني منحته جائزة اتحاد الأثريين العرب لجهاز التنسيق الحضاري هذا العام. والله يا جمال بيه لو قلت لك ان بالفعل يعني الاستاذ محمد ابو سعده هو من الناس القلائل اللي في مصر اللي تركت بصمه، وما زالت الحمد لله لها بصمه في كل موقع بتقوم بيه. يعني انا كنت معاه في صندوق التنميه الثقافيه، الوحيد اللي استطاع ان هو يقوم باستغلال التراث المعماري استغلال يليق بقيمه التراث. يعني لو شفت عمل ايه في الامير تاج، شفت عمل ايه في الغوري، شفت عمل ايه في ابي زرعه، شفت كل المواقع الاثريه. احنا بنتكلم عن الامير تاج ده ناحيه السيده زينب، الصليب، من ناحيه الصليبه وانت داخل كده والصليبه هتلاقي ان هذا الرجل بالفعل بفكره الجميل اللي قدر ان هو يوظف الاثر ويثقف. الو. طيب هنرجع تاني للدكتور محمد الكحلاوي.
لان قصر الامير طاز الناس مستغربه هو مين الامير طاز، مش عارفين. احنا هنا كمان في سبيل ام عباس في المنطقه دي، وبعدين لما بنمشي قدام شويه بنروح لجامع سلطان حسن والرفاعي، وبعدين لو رجعنا ورا شويه بنروح لاحمد بن طولون. ده 13 فدان. طبعا مش كده؟ طبعا. يعني دي ثروه الواحد بيمشي فعلا بيتحسر. يعني فاكر في ألمانيا رحنا زورونا مبنى قالوا ده وقعت فيه اتفاقية من الاتفاقيات بين الحلفاء والمحور، مش عارف سنة أثناء الحرب العالمية الثانية، ومبنى متواضع مفيش حاجة، عاملينه بقى مزار عالمي والناس كلها بتيجي واحنا عندنا حاجات مهولة. احنا عندنا متحف مفتوح في الشارع، متحف مفتوح يعني وسط البلد او منطقة القاهرة التاريخية. طول ما حضرتك بتتجول في القاهرة التاريخية انت بتقابلك يعني تاريخ وعبق، حتى لما بتمشي في منطقة الحسين ومنطقة الغورية ومنطقة الغوري وكالة الغوري، ده له عبق وله سحر. صح، بس ما هو في تعديات بقى، حقيقي. وفي تواطؤ. اسمح لي، يعني فين شغل جهاز التنسيق الحضري؟ ما بيعملش دوره ليه؟ حضرتك يعني سايب التعديات وبعدين بترمي المسؤولية على المحليات، والمحليات تقول انا طب انا اعمل ايه، والاثار طرف ووزارة الاوقاف طرف. ما هي برضو حكاية عجيبة يعني مين صاحب الحكاية؟ يعني احنا عايزين نقول ان التعامل مع الفراغ العام ما هوش جهة واحدة. اللي بيحصل النهاردة ان الجهاز دوره انه يحط الاسس اللي هتتبع في التعامل مع الفراغ العام، وبالفعل الجهاز قام بالدور ده، لكن تطبيق هذا المعيار مرتبط بجهات كتيرة، من ضمنها الناس اللي بتملك هذه العقارات، من ضمنها الجهات التنفيذية في تطبيق هذا القانون، من ضمنها المؤسسات والجمعيات الأهلية اللي بتشارك معانا لأن الشارع ده والفراغ العام ما هوش ملكية فردية بتاع حد. طيب يعني ده أطراف كتير متداخلة فيه. هل أعضاء الجهاز أو العاملين فيه عندهم مثلا دور رقابي شوية، عنده يعني ضبطية قضائية إذا جاز التعبير، ينزل يقول لا دي مخالفة ويسجل مخالفة ويوقف حاجة غلط؟ يعني على مدار 14 سنة من الجهاز ما كانش فيه ده. احنا لسه حاصلين على الضبطية القضائية بقالنا شهرين. حصلت فعلا طالبنا بيها، لان دي كانت من الحاجات اللي احنا شايفين ان دورنا اصل ازاي ما يبقاش عندك مش قادرين نحقق ضبطية قضائية وهي موجودة عند المفتشين بتوع التموين مثلا، وبالتالي يعني خدناها من شهرين بالظبط. في خلال الشهرين دول تم توقيع اكتر من حوالي 15 محضر لتعديات في مناطق تراثية، وفي فتوى اعلانات في الفراغ العام. لكن انا برضو مش عايز اتعامل مع موضوع الضبطية القضائية انت عايز عدد من المحاضر وان احنا نزلنا وقعدنا نعمل في محاضر في انت المناطق. حاسس ان ممكن يحصل تحايل؟ انا مش او صراع او خصام. انت لا عاوز ان هو يحس بقيمة التراث والعمارة ويحافظ عليها. ده اللي انا يعني بنشده، وده اللي احنا يمكن اطلقنا فيه مبادرة معا لإعلاء قيم الجمال في مصر، وهدفنا منها ان تبقى في مبادرة حقيقية للاهتمام بالجمال بشكل عام، للجمال في المباني، للجمال في الممرات، في الشوارع، في الوعي بأهمية المناطق التراثية والحدائق برضو ليكوا دور فيه، والمحميات والمناطق الطبيعية. كل يعني دي مثلا حديقة الأزهر تحولت إلى مشكلة بعد ما كانت رئة للقاهرة، لأن هي لا تستوعب طبعا الملايين المملينة اللي موجودة في القاهرة، فتحولت إلى مأساة، يعني زارتها رحلة من العذاب، دخول والخروج. بس هي تحولت لمأساة مش من الدولة ومش من الإدارة، لأن هي اتعملت كويسة جدا، لكن السلوك اليومي وحجم التعامل مع الفراغ. حضرتك برضو عملت حديقة واحدة لشعب. احنا كام في القاهرة دلوقتي حضرتك؟ بنسمع 18 مليون ولا 20 مليون؟ احنا لما اتعملت القاهرة الخديوية كنا 350,000 كانت القاهرة 350,000. لما كنا في فترة القاهرة الخديوية. ده لو مشينا بالمعدل ده هنوصل ل 35 مليون يعني مش فيعني انا عايز اقول ان طبعا في شق من الدولة كصيانة وكتوجيه وكرفع بعض الاشغالات والحاجات دي، لكن احنا اللي يهمنا اكتر هو ان احنا كلنا يبقى عندنا وعي في المدرسة. مش هيحصل، لا لازم ما هو دي بقى قصة طويلة. يعني الرهان على الوعي وعلى الضمير مسائل مهمة، بس هي عوامل مساعدة مش الأساس. يعني حضرتك ضربت مثال
بفرنسا. هل فرنسا بيراهنوا على الوعي فقط؟ لا، في قانون. هل يستطيع أي مبنى إنه يغير الواجهة أو يشيل مثلا الشبابيك القديمة ويعمل ألوميتال، أو يدهنها ده شباك أحمر وده شباك أخضر؟ مستحيل. ما هو دي جريمة يعني. طبعا، ما هنا في قانون، واحنا الجهاز ما هو عامل الاشتراطات في التعامل مع المناطق التراثيه، وكل يوم بتعمل محاضر ممنوع تغيير الواجهات، ممنوع ولا تغير طبعا المناطق التراثيه ولها، والاشتراطات دي موجوده وبتطبق، ولكن انت بتتعامل مع مدينه طبعا شاسعه على مستوى المحليات وعلى الاحياء وعلى مش ملاحقين يعني المخالفات. يعني انت لو انت مشيت بمنطق ان المحاضر يوميا ازالات ويوميا اشغالات ويوميا كل المباني هتاخد محاضر. فعايزه، عشان كده بقول لحضرتك المشكله اكبر من ان هي فين القانون. عايزين نطبق القانون وننزل نعمل ازالات كل يوم لتعديات على المباني قد ما هي. لازم يحصل تغيير، لازم يبقى في قانون، مش هنختلف، لازم يبقى في قانون ولازم يطبق هذا القانون. طيب حضرتك المهندس محمد ابو سعده، وحضرتك راجل مهندس ومعماري اصلا، فاستخدمت تعبير الفراغ العام، والتعبير ده مهم، يعني انه هل في تخطيط ورؤيه للفراغ العام في القاهره وفي محافظات مصر من جهاز التنسيق الحضاري، ان الناس تتنفس، يبقى عندها براح شوية، لأنه احنا كلنا مزنوقين في علبة الكبريت اللي هتنفجر دي. ايه تصورات حضرتك بقى؟ قول لنا القاهرة في مشاريع لحدائق، متنزهات، يعني فراغ عام يخلي الناس مش متكربسة. يعني احنا يمكن بداية احنا فكرنا الأول في التعديات على الفراغ العام فيما يتعلق حتى برؤية تجميل الميادين. في الفترة الأخيرة كان في تعديات على الميادين بشكل صعب جدا، وبالتالي احنا من جانبنا هكمل مع حضرتك، بس رجعت مكالمة الدكتور محمد الكحلاوي. مساء الخير يا دكتور محمد. مساء النور يا جمال بيه، أهلا وسهلا. أهلا حضرتك. أنا عاوز حضرتك تكلمني على التعديات. ابدأ لي بالمبنى اللي طالع قدام القلعة، وحضرتك عملت عليه معركة كبيرة. لا، ده حضرتك اللي صاحب الفضل، اللي حضرتك اتحت لنا هذه الفرصة ان تشرك المجتمع في قيمة التراث والتعديات اللي تحت. لكن عايز اقول ان هذه التعديات اللي احنا كنا امام مبنى واحد بس، هو مبنى نصير، وكان يعني كان هناك تبني لهذا المشروع من قبل شخصيات كبيرة في الدولة، ولكن لن يمنع هذا ان حقيقة القناة الثقافية بفضل الله ثم بفضلك واحنا وقفنا وقفة كبيرة جدا الى ان وصل الامر ان احنا اوقفنا هذا المشروع اللي كان طموح قد يصل الى 120 متر، ولكن يعني عايز اقول النهارده كان هيناطح القلعه، يعني كان هيعلى وهيلغي القلعه. لكن تعال شوف المنظر القبيح اللي حدث النهارده على يسار المنطقه، على يسار هذا المبنى اتبنى اكثر من 400 مبنى. هنا هي دي الاشكاليه الخطيره اللي احنا بنقول عليها. جهاز التنسيق الحضاري النهارده بيقابل يعني للاسف معوقات كبيره وكثيره امام قانون لابد ان يطبق، لان مصر اذا ما حافظتش على تراثها المعماري احنا امام غول وطوفان اسمه الاعتداء على التراث، سواء الفلل او القصور او البيوت او الدور. وبدانا للاسف ندخل مرحله خطيره، يعني حتى برغم ان احنا بنقوم بعمل اكاديمي بان احنا بنسجل هذا التراث، وجهاز التنسيق الحضاري يمكن السنه دي فاز في وسط اكثر من 27 جهه كانت بتنافس، هو الوحيد اللي خد اعلى اصوات، لان بالفعل متبني قضيه وطنيه من الالف للياء، قضيه الحفاظ على التراث القومي المصري. الحفاظ على التراث القومي المصري يبدا بشخصيه مصر في التراث. بتضيع النهارده نتيجه الاعتداء السافر. انا عاوز حضرتك كمان تقول لي ازاي يعني بسرعه يعني نقدر نوقف التدهور اللي بيحصل في الجماليه بعد عمليات الترميم والتجميل والاحياء الرائعه اللي حصلت قبل الثوره. حضرتك دايما كنت بتشاركني العباره اللي انا بقولها، ترميم البشر قبل ترميم الحجر. لابد ان مع عمل الفلوس اللي بتنفق، ملايين بتنفق على ترميم المباني، لكن سلوك البشر هي ما بتتغيرش. لابد ان احنا نعيد البشر الموجودين حول المواقع الاثريه في تنميه مستدامه، في منظومه التنميه، في منظومه حمايه التراث
من خلال توظيفهم في هذه العمليه، لكن انما انت عاوزهم هم يبقوا حماة التراث والاثار والعماره. اوظفهم واشغلهم واكلهم واعيشهم من هذا التراث عشان يعرفوا قيمته، لان التراث عاش يعني الاف السنين. انا هستأذن حضرتك دكتور محمد، نواصل حديثنا مع حضرتك والمهندس محمد ابو سعده بعد اذان المغرب الذي حان موعده الان. فاصل ونواصل. جديد لإعادة إحياء وترميم المباني القديمة بوسط القاهرة بعد سنوات من الإهمال الذي جعلها في حالة متردية في محاولة لاستعادة رونقها القديم الذي كانت تضاهي به العواصم العالمية. يهدف المشروع إلى الحفاظ على التراث الذي كان يميز وسط العاصمة مع الإبقاء على شكلها الحضاري العصري. العمارات دي فيها فن معماري وفيها تراث حلو جدا، وللأسف مهملة جدا بقالها عشرات السنين. فأنا عشان كده يعني متحمس جدا للمشروع هنا والشركة، يعني الشغل مع الشركة، لأن الفكرة نفسها في حد ذاتها إن احنا نجدد وسط البلد دي ونرجع تاني العمارات دي على قد ما نقدر لسابق حالتها. دي فكرة يعني عجباني جدا. سينما راديو الواقعة في شارع طلعت حرب الذي يعد واحدا من أكثر الشوارع ازدحاما في العاصمة وأحد الأماكن المرموقة لعرض الأفلام المصرية منذ إنشائها أواخر الثلاثينيات، والبالغة مساحتها 1500 متر مربع. تم ترميمها أيضا بجانب عدد من المباني. الفكر مستديم إن أنا اطور مكان وارجعه لما كان عليه في الماضي لاصله، مع ان انا اجيب مستاجر او مستثمر يقدر يديني الايجار اللي يخليني احافظ على المكان ده، مش بس اوضبه مره واقف، لا افضل اوضبه كل 6 سنين او كل 7 سنين حسب متطلبات المبنى. قرار نقل الباعة الجائلين هو الخطوة الأولى لاستعادة الطابع المميز لوسط العاصمة بعد أن شكل عبئا مروريا إضافيا على المنطقة، خطوات تعيد رونقها لوسط القاهرة واستعادة أهلا بكم مرة أخرى. أرحب بالمهندس محمد أبو سعدة رئيس جهاز التنسيق الحضاري، والدكتور محمد الكحلاوي عميد اتحاد أو عميد الأثريين العرب، بصرف النظر بقى عن الاتحادات والكيانات، لأنه هو فعلا صاحب رسالة كبيرة معنا مستمرة على الهاتف. نواصل حوارنا مع حضرتك يا دكتور محمد. ألو. طيب هنواصل. ايوه دكتور محمد. طيب الاتصالات، رجعنا لعصر الاتصالات القديمه تاني. طيب على اي حال، حضرتك بتقول لي دلوقتي ان عايز تعمل شوارع مقفوله في وسط البلد، وتعمل تغير طبيعه وسط البلد. الناس دلوقتي بتروح تشتري من المولات الكبيره 6 أكتوبر وفي التجمع وفي أماكن أخرى. إزاي نرجع الحتة دي؟ يعني نعمل إيه؟ نغير وظيفة المكان إزاي عشان الناس ترجع؟ دي اللي بيحصل دلوقتي. احنا بندرس الفراغات في وسط البلد وإيه استخداماتها. مش ممكن تكون العمارة الجميلة اللي في وسط البلد دلوقتي مستغلة كمخازن، واستخداماتها مش هي دي اللي ممكن تكون عليها لا سياحيا ولا اقتصاديا. وبالتالي أنا شايف إن إذا لقت الناس ان الاضافه اللي بتحصل في وسط البلد، المحلات شعرت ان ده هيعود عليهم بمردود اقتصادي اعلى، هيساعدوا. طيب هكمل كلامي مع حضرتك. دكتور محمد مساء الخير. مساء النور يا فندم. اهلا وسهلا. بسرعه كده من خبرتك، المهندس محمد ابو سعده مصمم على انه هو مش عاوز يعمل بس اجراءات قانونيه وضبطيه قضائيه، هو عايز انه يحصل
نوع من التراضي والمبادرات والمجتمع المدني والمجتمع الأهلي، الدنيا تتحسن في الشوارع وفي الأحياء المصرية اللي فيها ثروة عقارية ومعمارية جبارة. نعمل إيه؟ نصيحتك إيه من خبرتك؟ يعني أنا نصيحتي نمشي بالاتجاهين، يعني هما الاتجاه العقلاني والاتجاه القانوني، ده مهم جدا. يعني برضو أنا ما أقدر زي ما عملنا كده مع قصر بارون، لما جينا كان بيتباع وبدأنا نرفع قضية وعلى الحكومة المصرية، والحكومة المصرية يعني الحمد لله انصاعت وادت تعويض لاصحاب المستثمرين العرب لقطعه ارض بديله في 6 اكتوبر. انا بتصور ان احنا لازم يكون عندنا وعي لان القانون يكون فيه بديل، اما ان احنا ناخد الاملاك دي التراثيه ونعيد استثمارها كسلسله بنوك او مطاعم على استثمارات عربيه ضخمه، او اما ان احنا بالفعل نوظفها توظيف داخل المدن ونديهم تعويض في المدن الجديده. من هنا يبقى انا ما غبنتش اصحاب هذه العقارات، وده والقانون بيقول كده، القانون بيقول ان انا لازم اعوض صاحب المبنى. ولذلك انا بشوف النهارده مشكلتي ان صاحب المبنى هو اللي بيقوم بتدمير المبنى، يعني هو نفسه بيقوم بعمليه تدمير للمبنى عشان يخرج من الحصر وما بقاش داخل لجان الحصر. فاحنا امام منظومه للاسف محتاجه وعي، وانا مش بشوف بس العامه هم اللي بيشاركوا، لا ده حتى من المثقفين ومن شخصيات كبيره للاسف، لان هو هي عمليه استثماريه، انه ممكن لما الفيلا دي تتهد ويطلع مكانها برج يتحول الى ملياردير. ما بالظبط، فازاي يضحي بالاموال دي؟ بالظبط كده. لكن انا برضه انا عايز اديله هذا الاغراء، لان الحكومه المصريه لازم تعرف انها بتمتلك تراث عقاري ملوش مثيل. فلابد ان احنا اديك بتشوف اوروبا بعد الحرب العالميه الثانيه سنت القوانين. اليونسكو ده طلع ليه؟ طلع عشان يحمي المدن التاريخيه في اوروبا بعد الحرب العالميه الثانيه. انا لو سبت القاهره للتجار المباني هتنقلب القاهره الى عشوائيات. فبالفعل لابد ان احنا نقف مع التنسيق الحضاري، دي الجهه الوحيده. انا كنت مع وزير الاثار في اجتماع الاتحاد الاسكندري العربي من 5 ايام، هو نفسه النهارده يعني عايز يجيب فلوس عشان يشتغل على الاثار، مش لاقي فلوس، ما فيش سياحه. فانتوا اقفوا مع جهاز التنسيق الحضاري ومع الحفاظ على التراث، لان انا استطيع استثمر وادخل اموال طائله، بس للاسف احنا جزر منعزله، احنا ما عندناش ما يفعل هذه القرارات. شكرا جزيلا دكتور محمد الكحلاوي. حضرتك يعني انا هاخد المانشيت من كلامك اللي بيقول اذا لم ننتبه سوف تتحول المناطق التراثيه الى عشوائيات. دي حقيقه، هي دي. اشكرك شكرا جزيلا دكتور يعني محمد. استكمالا للجزئيه دي، ويمكن اثار نقطه مهمه دكتور محمد، وهي ان احنا بنتكلم في ثروه معماريه تملكها الدوله، والافراد اللي بيملكوا هذه العقارات هم شايفينها ثروه فرديه يجب انها تعود عليهم بالنفع والاستغلال الامثل اقتصاديا. هي دي المعادله اللي احنا بنقف قدام دايما فيها، ازاي ان انا في الوقت اللي انا باجي اقول ان المبنى ده اصبح مبنى تراثي وهو ملكيه فرديه، لان احنا عندنا العديد من المباني مش كلها مباني حكوميه، في مباني ملك افراد. ازاي انه يستشعر ان انا لما اجي اقول ان ده بقى اصبح مبنى تراثي وبديله رقم ومسجل على قوائم التراث المصري، يجب ان مش انا في قانون بيحكمنا يا فندم انا عاوز افتكر حاجه الحاكم العسكري تقريبا، ولا كان اسمه ايه؟ قانون 144. قانون 144 هو اللي بينظم اعمال المباني التراثيه الغير ايله. بيقول ايه قانون 144؟ قانون 144 بيسجل المباني التراثيه وبيحط لها قواعد ازاي بتسجل وازاي الناس تتظلم من هذا التسجيل، ثم لجان للتعويض في التسجيل. ولكن للاسف انت النهارده معظم الحالات انت النهارده بتسجل المبنى، ومن ضمن شروط المباني دي انها تسجل انها تبقى غير آيلة للسقوط. هم بيخربوها آيلة للسقوط، بيخربوها في حالات للاسف، في حالات، وفي ابراج طلعت في اماكن مزدحمه جدا، وفي حاجات فيها خروقات عنيفه جدا بالذات بعد الثوره. حصل فيه اختراقات للخطوط التنظيم وللارتفاعات، ويمكن كان في حمله من الدوله كبيره جدا لازاله التعديات،
وان تتشاف، لان حكايه التصالح دي برضو محتاجه نبص لها بشكل، لان موضوع التصالح ده محتاج يبقى في اعاده نظر. طبعا، لانه ممكن التصالح يبقى تقنين للفساد. طبعا يعني او تقنين للعمليه للخروج على القانون. يعني ما ينفعش انا ابقى عندي مبنى تراثي وله اهميه تراثيه ومبنى يمثل تاريخ الدوله واتصالح في تعدي عليه. ما فيش، يعني الكلام ده مش موجود. طيب لو حد عنده فيلا في الدقي والحكومه عايزه تحافظ على القصر ده او الفيلا دي لها شخصيه معماريه معينه، هو لو هدها وبناها برج هيكسب عشرات الملايين وربما مئات الملايين. الدوله هتعوضه تديله ايه؟ مش الدوله مش هتعترف انه هيكسب مئات الملايين ولا عشرات الملايين، هتديله ارض في التجمع مثلا او في يعني تتحل ازاي؟ دي مقترحاتنا ان احنا نبتدي نتعامل مع ان يبقى في ميزات نسبيه ما يتعلق بان اللي يمتلك مبنى تراثي قد يكون له ميزه نسبيه ان هو لا ما بيسددش ضرائب عقاريه، انه ما بيرفع عنه بعض المميزات اللي المفروض بيحصل عليها نتيجه لهذا التسجيل، انه يبقى له تعويض. بس مش وانس ان انا اول ما بسجل المبنى انا ما بأجرش على ملكيته، يعني هو من حقه يبيعه وحقه ان هو يعدل فيه، ولكن حسب تصنيف هذا التسجيل. بس الميزه النسبيه دي مش كافيه يا باشمهندس محمد. ما احنا علشان كده لانه لازم تعويضات قويه زي ما المملكه العربيه السعوديه مثلا على سبيل المثال، مع الفارق في الامكانيات بتعمل مثلا عند الحرم، فبتشيل حاجات تدي تعويضات مهوله للناس، يعني عشان كده هو بيسيب المكان ويمشي. ويمكن ده انما حضرتك تدي له ميزه نسبيه ما يسددش ضرائب، هو بيتهرب من الضرائب العقاريه اصلا. وما ده اللي خلانا نفكر في آلية، لان دي فعلا هي دي اشكاليه التعامل مع المبنى التراثي. اللي هي البعد اللي مرتبط بانا بسجل، ولكن اصحاب العقارات دي بيتضرروا من هذا التسجيل نتيجه لابعاد اقتصاديه هم عايزين يحققوها. طبعا. فاحنا دلوقتي بنوجد ازاي يبقى في شراكه ما، ان يبقى في كيان اخر، كيان جديد، قد تكون شركه، قد يكون صندوق لتمويل مشروعات تطوير المناطق التراثيه، يستطيع او اراضي بديله بياخدها فيحس انه عنده عائد جاي او تعويض مناسب. وهو ده التعديل اللي احنا بندرسه دلوقتي في القانون، ازاي يبقى في آلية ان يبقى الناس تبقى بتسعى ان المبنى ده، او بتسعد لما بيبقى المبنى بتاعها سجل، مش بتبقى بتحاول انها توقعه بتعمد. طيب علشان اختيار الالوان للواجهات، هل في شوارع معينه حضرتك بتقول له والله لا انا عايز ده؟ انا شفت مثلا في وسط البلد شوارع بعض الابنيه لونها مثلا رايح ناحيه الازرق شويه، وحاجات تانية الابيض او البيج او الاصفر. ايه احنا لما تعاملنا مع وسط البلد كان الهدف الاساسي ارجاع الزخارف وارجاع الكوابيل اللي كانت وقعت، وتنظيم الشكل الواجهه كما كانت عليه قبل التعديات اللي تعرضت لها. ثم بعد كده بيبقى في يعني آلية في ان احنا نرجع الالوان اللي كانت موجودة عليها هذه المباني بالشكل اللي تكون عليه، زائد ان احنا مش بنشتغل بس على منطقة وسط البلد، ولكن بشكل عام في المدن، حتى المدن الجديدة. حاليا احنا بنعد لجنة اللي هي لجنة الطابع، ان احنا يبقى عندنا طابع لكل مدينة وكل محافظة، طابع لكل محافظة. ده احنا شغالين عليه حاليا، لان احنا في مدن محافظات ليها لون معين طبعا اساسي. وعندنا يعني احنا عندنا النهارده الواحات من المباني ولها طابع معين. بس هو ده لازم يجي بالتوافق زي ما حضرتك قلت مع المجتمع، انه يقتنع بانه والله يعني اللون الاحمر مثلا يناسبني او اللون الاخضر يناسبني. ده عايزه هو مش الوان فقط، ولكن الوان واستخدامات وزخارف انت حضرتك لما بتشوف بيوت النوبه بتلاقيها بيت دور واحد، وفي حوش داخلي، وفي مصطبه بره بيقعدوا عليها بعد الظهر الناس، ومرسوم عليها نخله، ومرسوم عليها بعض الموتيفات الشعبيه، وحج مبرور وذنب مغفور، وجميله جميله جدا وتراثيه ونظيفه جدا. عاوزين نستعيد مره اخرى روح